اليوم تاريخ 7/1/2020. هاي الكوت. الساعة 7 الصبح. الكوت وبعد الكوت. جميع شوارع مقطوعة. ماكو وطن، ماكو دوام. وشوفوا على عناد مضغوطين.